وتفعيل جرس الإشعارات لتتوصل بجديدنا دائما. واثق راح يصير اعرفه 23 سنة. انا عمري 7 سنوات وين سجلت بالاول ابتدائي. انا واثق كانت مدرستنا مختلطة، هاي الحكي بوكت صدام، تمام؟ الحكي هاي بسنة 2000، الحكي هاي بسنة 2000 سجلنا انا واثق. الحكي انت بعدش ما جاية، بسنتين سجلنا انا واثق بنفس المدرسة، كنت اول ابتدائي. ابوه صديق ابويا من سنة السبعينات، يعرف ابويا صار له 50 سنة، وواثق صديقي 23 سنة، اول ابتدائي نحل من المدرسة نلعب بنفس المنطقة. وواثق دزيت له رسالة، الولد يعني هو مو شغلة تقل احترامه، بس وانما هو الولد مثل ما نقول على نيته، او يجوز النت يمه انا فهمته غلط. اليوم ضجت وتعصبت وحذفته، وللامانة ما زعل مني. ليش؟ لان واثق قدر بي انا قلبه قلب والده وقلبه طيب وحنين، ما زعل مني، يعرف طبعي، هاي سنين انا عشرة عمر. وانا من واحد راسله ويغلس. هسه اذا واحد يجي انه يغلس نوم الضحكة، واثق انت محصور ضحكه. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.